السلام عليكم، نتمنى تكون احوالكم طيبه. اذا فايت لي هضرت لكم على هذا السيت هذا سميتو سيماغو جورنال اند كونترولينغ. هذا تابع السكوبيس كما كتشوفوا، وفيه السورس داتا سورس ديال سكوبيس، فيه لي جورنو اي اوسي توت لا باز دوني كي هي اندكسي بار سكوبيس. دونك نقدر انا اون فوا نكتب هنا لو نون ديال الجورنال اللي بغيت، او لا الاس اس ان ديالو، او لا ببلشر نيم، ونقدر نلقى هذاك الجورنال اسكي اكزيست دون لا باز دو دوني سكوبيس. ولكن هذه الطريقه هذه ماشي فعاله بزاف باش نعرف واش الجورنال الي اون كور، يعني واش باقي في لاندكساسيون سكوبيس او لا حبس لاندكساسيون، باسكو لاندكساسيون خاص الجورنال كل عام يجددها دو تيل فاصون. الا ما جددهاش في واحد العام فغادي تقطع لابونمون ديال داك الجورنال مع سكوبيس، وبالتالي نقدر انا اون طونكو شيرشور نضيع، لانني كنت عوال على هاد لاندكساسيون هادي بيبليات في واحد لو طون اللي فيه الجورنال كان غادي يخرج من سكوبيس او لا ديجا خرج وانا ما فراسيش. دونك باش نتفادى هذا المشكل هذا غادي نمشيو لا باز دو دوني ديال الجورنال من لو سيت ويب ديال سكوبيس. فوالا هذا هو السيت ويب ديال سكوبيس.com، وغادي نحتاج هنايا هاد سكوبيس كونتيننت. هاد سكوبيس كونتيننت غنحتاج فيه دو شوز. دونك انا هنا داخله بجيميل عادي بلا ايميل انستيتيونيل. دونك هنا غادي نحتاج هاد لي دو سورس، سكوبيس سورس ليست و سكوبيس ديسكونتينيود سورس ليست. غنكليكي على سكوبيس سورس ليست وغادي نتيليشارجيها. فوالا انا جا ديجا تيليشارجي، دونك غادي نتيليشارجيها. انا غادي نحبس لا تيليشارجمون باسكو جو لي ديجا تيليشارجي، وغادي نكليكي هنا على سكوبيس ديسكونتينيود سورس ليست. غنكليكي عليها il va me donner erreur. voilà 404 كاينه ايرور. دونك ما انا بور موا ما قدرتش نتيليشارجيها. جو سي با بور فو، اسيي دو فوتر كوتي بور فوار. دونك انا باش نريكيبيري هاد لا ليست هادي اللي كتاكtualiza شاك اني سو فورمات اكسل، دخلت للريسيرش جيت. بون ريسيرش جيت هو سيت ان سيت ويب زوين بزاف، زعما صراحه يكون عندكم ان كونط فيه. هو بحال ان ريزو سوسيو ديال لي شيرشور. دونك غادي نكتب هنايا شنو بغيت، ها هو كتبتها ديجا سكوبيس ديسكونتينيود سورس ليست سبتمبر، وغادي نشوف لاكtualité. يعني هنا سبتمبر 2018 هادي سكوبيس، ها هي فوالا ديسكونتينيود سورس فروم سكوبيس 2019، باسكو لا ليست ديال 2020 باقي ما خرجتش، بيان سور ما تخرج حتى سبتمبر او لا اكتوبر 2020. فوالا جي كليكي، من بعد كنكليكي على داونلود اي فوالا كيعطيني لا ليست ديال لي جورنو اللي قطعوا لابونمون ديالهم مع سكوبيس. غادي نحل لي دو اكسل. هاد لا ليست الاولى هي هادي سكوبيس سورس ليست، يعني اللي فيها لا ليست ديال لي جورنو كي سون اونكور في لاندكساسيون ديال سكوبيس في لاني 2019. ليطا ديالهم اون فا فوار ليطا. هنايا عندي سوا سكوبيس سورس ستادير لي جورنو، كونفيرونس بروسيدي. دونك حتى الا بغيت ندفع شي كونفيرونس وشاكه فيها بان واش اندكس سكوبيس او لا، نقدر نشوف لي زيديسيون ديالها اللي قبل، ونشوف واش كاينه في هاد لا باز دوني هنايا. فوالا كونفيرونس بروسيدين هذه عاوتاني لي مور 1996. فوالا اي دونك نرجع دابا لي جورنو. باغ اكزومبل غادي نشوف هنايا سانتري ميوزيك، هذا سي جورنال كي اندكسي كوفريج. خصني نشوف هاد القضيه هادي سي امبورطون دو فوار سا. كوفريج من 2002 حتى ل 2011. دونك 2011 حبسات لاندكساسيون ديال سكوبيس. اون فيغ ان ايساي. غناخدو هاد لو نون ديال هاد الجورنال هذا وغادي نحطوه في داك لو سيت ويب اللي قلت لكم ديال سيماغور. غنحطو هنا اون فا فوار كيس كي فا دوني ليطا ديال واش غادي يعطينا في لا باز دوني ولا لا. دونك عطانا بانه كاين سي فغي. هي كوفريج كاينه هنايا، ولكن نقدر ما نردش ليها البال بزاف. نرجع لليست ونشوف شي واحد اللي يلاه غادي يقطع مع سكوبيس هاد لاني هادي 2018 كونسيلد.
ديسكونتيني. فوالا بحال مثلا باغ اكزومبل هذا هو هنايا في 2018 حبس مع سكوبيس. غنشوف شي واحد اكثر جديد اكثر حبس في 2019. اللي تيديروا بالحمر سيتادير ردوا منهم البال. فوالا جو في فوار بحال باغ اكزومبل هنا 2018 واخا نشوف باغ اكزومبل هذا في 2018 ونديرو عاوتاني هنايا لو نو اي فوالا جو شيرش جو بونس هذا فوقاني دونك جو كليك فوالا كوفريج. شوف كوفريج عطانا 1990 عاوتاني رجع في 93 حتى 2012 حتى 2016 حبس من 2016 حتى هنايا داير اونغوين. اعطيني اونغوين في هذا لو سيت ديال اس جي ار، ولكن باش كنرجع لا باز دوني هنايا discontinued by Scopus cancelled. دونك هاد بحال هاد الجورنال خصني نرد ليه البال لانه فريمون حابس من 2018 ولكن في لو سيت ديال اس جي ار بان لي بانه مازال كاين. دونك لا ميم شوز. دونك كنعاود نقلب على الجورنال اللي انا بغيت نبوبليي فيه او لا الا كان سيرتو الا كان ديال فلوس او حتى غراتويتمون باسكو ملي انا كنبوبليي في ان جورنال واخا الا ما كانش اندكسي سكوبوس صافي ما كيبقاش عندي الحق نعاود نسحبو وندفعو في ان جورنال واحد اخر اندكسي سكوبوس. بحال تضيع على الخدمه ديالي سيرتو الا لونكادرون او لا سيرتو الا لا ستركتور ديال لونيفرسيتي فرض عليا بانني ضروري خصني ندير دي بوبليكاسيون اندكسي باغ سكوبوس. دونك هاد القضيه نرد ليها البال بزاف. غنرجع نمشيو دابا لهاد الباز دوني اخرى ديال ديسكونتينيد سورس فروم سكوبوس 2019. دونك في 2019 هنايا عاطيني ديال لي جورنو كي سون اللي حبسوا لاندكساسيون مع سكوبوس في 2019 كما كتشوفوا فريمون راه كثير بزاف. دونك انا خاصني نرد البال بزاف ملي كنشواجي ان جورنال كنقلب فريمون واش مازال او لا. وهنا راه تيعطيني بالضبط بالضبط فين حابس. باغ اكزومبل في 2017 في الفوليوم رقم شنو، في الايشيو رقم شنو، ولا باج حتى رينج باج رينج لي نومبر دي باج فين حبس من باغ اكزومبل هنايا 207 ابري 200 ابري 4 باردون ابري 407 راه غادي تلقاو هذاك البوبليكاسيون في لو سيت ديال الجورنال ولكن ما غاديش تلقاوها في لا باز دوني سكوبوس. فوالا دونك هذا هو الاشكال. دونك نتمنى نكون وضحت لكم شويه المساله ديال لاندكساسيون. نردوا البال بزاف ونحاولوا نتحققوا من الجورنال حتى الا وقع لينا شك في الاخر شكينا واش الجورنال باقي. il suffit d'envoyer un email لسكوبوس ان ايميل كونتاكتاس. فوالا هنايا كونتاكتاس نصيفط ان ايميل لسكوبوس فريمون il répond. دونك نسولهم على ليطا ديال واحد الجورنال اللي انا بغيت ندفع فيه وشاك فريمون شاك بانه واش اندكس سكوبوس او لا ونتاكد مزيان عاد نانفيستي مون طرافاي اولا او عاد الا كان بالفلوس نانفيستي الفلوس ديالي في شي حاجه كي سيغ. او بون كوراج ا توس.